الحفله جاتني واعره وتحيه للاكاديمي الصاهر. وكان كان عندنا واحد كان عندنا واحد الفنان قبل منه هو نزار قباني وجا زبلاصته الاكاديمي الصاهر. كان كيعجبوني كل الاغاني ديالو كل شيء النتيجه ثنائيه اكثر اغنيه كتعجبني فيها. الجماهير الشعبيه كتحب كاظم الصاهر القيصر العملاق عملاق الاغنيه العربيه. اليوم الحضور الجماهيري المغربي كيعبر على ان الشعب المغربي كيعرف بان الموسيقى بدون حدود. والحمد لله انتم كتشوفوا الجماهير فرحانه والقيصر امامنا كيمتعنا. وهو انا كلهم انا عاشقة كاظم الصاهر. مشاني زار قباني خلفو كاظم الصاهر. فهو موسيقار وعنده لي وقيصر وكان موت عليه وكان مغيور لان عنده فن نظيف جدا. وهذا الحضور ديالنا كيشرفنا اننا نحضروا له في كل مناسبه وفي كل حفله. ما كرهناش يديروا في حاله في كاظم بلاصه. عيد العشاق رائع والله ما كذب. كلمات أبدعها كاظم الصاهر باقة ورد وحب وتقدير من كل المغاربة لهذا الفنان العظيم.